بفنجان تقرا وقرت ضيم ومآسي وتعب. قلت لها هذا المضى، قالت لي هذا الجاي. قلت لها هذا البشر. بصرخة ابتديت العمر وصرخات من ينتهي، وما حد يروح وياي، وما حد يروح وياي. بفنجان تقرا وقرت ضيم ومآسي وتعب. قلت لها هذا المضى، قالت لي هذا الجاي. قلت لها هذا البشر. بصرخة ابتديت العمر وصرخات من ينتهي، وما حد يروح وياي، وما حد يروح وياي.